قصيدة عنوانها عرار. وعرار يا سادتي شاعر عربي من مدينة إربد. من إربد. عرار كانت له مواقف وطنية ضد الإنجليز، ضد الاستعمار الإنجليزي لبلاده، وضد تغلغل اليهود في فلسطين قبل أن تصبح دولة. عرار مواليد 1899 وتوفي عام 1949، فقط عاش 50 عام. ذهبت إلى قبر عرار في إربد وتصورت كأن الرجل ما زال حيا، وخشيت أن لا يستقبلني هذا الرجل العظيم، فذهبت خائفا خجلا وجلا وليعتبرني كما يشاء. وقلت له: عرار، الشوق وداني بخجل أمشي عخطواتك، اعتبرني ضيف واقبلني على جهلي بمضافاتك، اعتبرني جاي أتعلم سطر يحمل عباراتك، اعتبرني جاي أتسلم رسالة وأحمي راياتك، اعتبرني تايه يدور غزالة تسرح بإربد لمح نار بعشياتك. شسولف لك عجب يا عرار، شسولف لك بعد غيبة على اللي يجري واللي صار. يا عرار هنا غير اللي كنت تخبرهم البارح، كان الحب بالأمة شعاري الجاي والرايح، كانت نخوة العربي مثل نخوة صقر جارح. غيرنا الزمن يا عرار، الأخوة عندنا انشلت، العداوة بيننا حلت، عدونا مننا وبينا ولا نغفر ولا نسامح. نسينا غيرة الأحرار، نسينا غضبة الثوار، نسينا كل بداوتنا ونسينا كل أصالتنا ونسينا كل عروبتنا ونسينا المرجلة والثار. علمنا العشق يا عرار، علمنا الصدق يا عرار، نسينا الصدق هاي احنا تعودنا الكذب حتى بإذاعة نشرة الأخبار. عرار، المرحلة صعبة وأخاف الأزمة تبلعنا، نزف كل يوم بالأمة وخبر كل ساعة يفجعنا. عرار، المرحلة صعبة وأخاف الأزمة تبلعنا، نزف كل يوم بالأمة وخبر كل ساعة يفجعنا. الحزن يسكن مدامعنا، الألم زلزل مضاجعنا، وطننا وطننا مسرح وإحنا نمثل من مواجعنا، تآمر مذبحة وعتمة وبعدها نعض أصابعنا. الحمد لله الشرق والغرب عكل مشهد يشجعنا. شهم يا عرار يا ابن أم الشهم يا عرار، تعال نصارع التيار، تعال نحطم الإعصار. ملينا الصبر وإحنا بحياة المسكنة والعار، ملينا الصبر وإحنا بقلبنا ندق ألف مسمار. قوم عرار، عسكرنا على الجبهات تتوثب على خط النار، هلهل صوتك البدوي يفطننا الأخذ بالثار. قوم عرار، ذكرنا برجالات العرب، ذكر برجولة خالد وطارق، وصبرنا بمعركة مؤتة وبسالة جعفر الطيار. عرار، العرب محتاجين سيفي جابه الردة، يرد كيد الغزو عنا ويلزم للعدو حده. محتاجين للنخوة ولصوت يسافر بمدة، لكل عربي درس تاريخ جدي من أصل جدة. أنا موافق معك يا عرار، شرف أمتنا بالوحدة، بعلم واحد يبشر شعبنا العربي برفع الحدود من مراكش الجدة. عهد بالدم نمشي عالدرب حتى نهاية آخر المشوار، نحني كل شبر بالقاع من رعش الدم الثوار. حرية الشمس تحيا بكرامتنا ونموت أحرار. بدقات القلب بدقات القلب ننسج رمش العيون، كرمى للوطن زنار. عهد منا بحليب أمنا، رمزنا بعشق وحدتنا، وضوح الرؤية عند عرار.